مرحبا بكم في فيديو جديد. بارطاجيو قبل ما تاكلنا. يلا هذا انت صايبو على المقدونه. ها خربطوا هاد الناس. باقي الله بارطاجيو الله يسهل عليكم في الماكدونالد. ايوا تصورني هذا مالو تيصور فينا، تيصور فينا. وبالسيف اختي ما يصور، هو كيبان له العجب، بان له داكشي ماشي طبيعي. هاد الدري في فرنسا سولو واحد المغربي على عاصمة الجزائر. Ça va? Oui. C'est quoi la capitale de l'Algérie? Maroc. Mais non, c'est Maroc. أول مرة كنشوف الحواله غاديين قاصدين القمر. وبالسيف كون كانت الجنة كاع ما تلقاهم كيجريو بحال هكا، سبحان الله العظيم. الا بغيتي راجلك ما تقرب ليه حتى وحده. واحد دقيقة. متزوج انايا. ويلي. هضري معاها. شي اللي عطا الله راه مزوج. ملي تربي في دارك قط ولد الحرام بحال هذا. قال لك هذا يمكن صار الدبانه ملي كيبغي يغني. سان قلبو انا ولدتي. راه اللي باقا تجي عندي بزيف حياتي نفلع عمه. راه زيف حياتي كيجيب لي الله انا بحال شي casque كيحيد كيخلي لكم الافكار هنا. حيدي زيف حياتي الله يرحم لك الوالدين، خلي الافكار تخرج. الله يرحم لكم الوالدين. صافي اختي، يلا حيدي عليا زيف حياتي. مرتونا في صحتنا. راه حتى الرجالة كيعانيو من زيف حياتي. هذاك صحابي وزيف حياتي هو سبب المشاكل، هو هذاك. ولا يضرك راسك ديري، ولا شعرك مشعكك ديري، وليتي دايرة الحنة ديري، اي كارثة كديري. تحقدنا على داك زيف حياتي. الله يرضي عليك اختي. الله يعطينا وجهك، ما دايرش الدرة ما دايرش الزيف، راه دايرة الفلتر بحال بحال. خطاك تدي عند شي نجار. طويل ومقلضم وعند الزينات وكتاب وعرض. انا خصك دير الماكينة ديال النجاره ويقادوا لك ويجيبوا لك ديال ال blanche. شوفوا انا حاسه غنلقى هذا الشخص هذا اللي مقلضم وكتاب وعرض ديال السلهام. عرض ما يجيب الله. لا المهم عنده حقه، عنده حقه، عنده حقه في كل شيء. انا باغي يعيشني الحب، اما الفلوس تمشي وتجي. هانتي انت باغا تهربي عليا العرس، انت سيدي عطيتي ساعة داكشي هذاك. انا راه الخبز والماء معايا يكفيني. واخا يجيب ليا مسمنه نرقدو عليها بجوج. شكون هو هذا متزوجاه؟ عريض وكتافو ديال العرض ديال السلام، ولكن ما حسيتش معاه بالحب. خاصني نحس بالحب هذا. واخا عريض انت ملي شفتي با مي ما حسيتيش بالحب؟ وانت ولا هذيك اللي كتهضر معاك والله العظيم لا خاصكم بويا عمر وحق الله. يلا زيد انت معاه محجبة وكدير المكياج فوق الصاله ديالك. صور الشاشة، هذا المشهد لا يتكرر، لا يتكرر. صور الشاشة، فاللقطة الماضية لن تشاهد. تبارك الله الحلة الجديدة ديال المستشفى الجامعي بن سينا، تبارك الله. شي هادي مسخوطه، قالت له غير بشوية بشوية، هنا راه كيكونوا البوليس. قلباتها. هنا تيكونوا البوليس، ما سقتينيش، ها انت قرا هنا تيكونوا البوليس. هو البوسه راه كيحيد stress، ولكن الا كثرتي منه راه تيحيد الحوايج. عندك اوليدي حشمان، كل قول سنان عندك اوليدي صحتك وراحتك كل. ايوا بنتي اليوم جينا طالبين راغبين فيك نولدنا على سنة الله ورسولها بنتي. مرحبا عمي. ايوا بنتي ما قلتيليش شنو كتصرف سعد؟ بليسك عمي انت نحشم. اوليدي غادي ما يصلح لك شي، غادي يصلح ليا يا وليدي. المسخوط كان معول على الشيخ هاد ساعة لقى الطلبة قوة الغديد ولا كيشطح مع الطلبة. سبحان العالي والله عليك الله، والله عليك الله، والله عليك الله يا نبي محمد. كندوق الدلاحه المحلوله وكندي المسدوده للدار. نخاف غير تديها مسدودة وما يكونش عندك شي موس مزيان باش تحلها. اللي ما كيخافش من مراته يبقى جالس. طلعتي راجل ما كتخافش من مراتك. انا قالت لي مراتي ما تحركش من بلاصتك. كيبان ليا غادي ندقدق امو الحياة ديالو. كمل اخويا، كمل الشريف. سير اسيدي، كمل الشريف، كمل درس ما عارفش ماشي. لا كيبان ليا غنضرب مو بواحد. لا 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 لا، غندقدق مو الحياة ديالو وغيعرف البيضاوي. لا لا لا. مسكين لا سبرديله لا تليفون، اش جابني كاع نديرها. فاش كيجيو عندك الناس؟ وش هادشي؟ واو على فطور. واو هاد الناس هما شنو داروا لنا الفطور؟ واش كتشوفي ولا لا؟ انا حلوف افطر واسكت. اويلي اويلي والفرماجه امي، واش شي هضر مربع والله مول الحالة ديالنا ما عندوش. واو لا قلت ديما كتحشم بيا وكون عند ما كنت الناس فطرات وخرجوا وبقيتي غير انت وشد كولا الحلوف وخبر عليا. شنو هذا؟ شنو هذا؟ يا ويلي حنايا غير الدجاج والخبز والفرماج في الحمر. ويا وقلت لك شنو هذا امي المربع؟ شنو هذا؟ يا ودي حط في الطاولة. والله ما كاين عند مول الحانوت ديالنا. يا وعدي على هذا. واو واو غبر عليا، نوض تقعد. وهاي الفطر، نوضك بلا فطور. هاي الفطر امي هادشي. ايوا كول تاكل جنابك، اكل وغبر عليا. ويا ربي ديما معصبني. انا غادي نوض نهبط. كامل البزوله راك نشفتيني. وعلاش بابا ما قلتيلوش نشفتيني؟ الدنيا بالوجوه. فمي بالله انت باغي تجوز دبرنا على حسبة الناس، جبناها للدار نزلنا ويمينا لحد الحال ما تعاد بغيت الطاحوس، والطاحوس ب 460 100 ريال، اللي نجيب لها الطاحوس هذا بكريتو وبالماريونيز وبالحيتشوب. وباغا اختي غنغوت ويك ويك عباد الله، ويك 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 الحق، ويك ويك المظلوم هذا حاله عباد الله، واعتقوا الروح عباد الله. هادشي اختي ما فيه ما يتكال. باغا نوض اختي غنتمرمد بغيت اختي اختي اعتقوا الروح. اول واحد في المغرب اللي كياكل الطوازن في البحر ويعيشوا ما تحديث اخر مدة. ايه يا وليد. سبب سياسي علاش طوطو كيرفض الظهور مع سعد المجرد في مهرجان ديال القنيطره، واش هو هذا؟ القنيطره انا عارف كلشي كيقول لي هو لا وراك طلع le 23. الدراري le 23 انا عندي déjà plan signalé، ما يمكنش نلعب le 23 و le 25، ما يمكنش نلعب في le 20، ما نقدرش نطلع انا المهم بلا ما نكثر الهضرة. le 26 هو عندي فيه plan، يعني خويا اللهم عادل ميربوتي كنذب عليك. هذا هو الفيلم وسمحوا لينا الناس. المهم الناس ديال القنيطره تلاقاو le 23 le 25 impossible نطلع على القليل ماشي كاع jamais jamais الدراري.